तिलावत के लिए दावत दे रहा हूँ। शम्सुल कुर्रा नजमुल कुर्रा जनाब कारी मोहम्मद अनीसुर रहमान साहब को कि वो स्टेज पर तशरीफ़ लाएँ और अपने मखसूस अंदाज में कुरान मुक़द्दस की तिलावत सुनाएँ। जनाब कारी अनीसुर रहमान साहब। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكذوب لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم فاجتباه ربه فجعله من الصالحين وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. وما هو إلا ذكر للعالمين وما هو إلا ذكر للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله.
فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى. ما شاء الله ما شاء الله. كأنهم أعجاز نخل خاوية كأنهم أعجاز نخل خاوية. صدق الله العظيم. ما شاء الله. جزاك الله أحسن الجزاء.